في ليلة والوقت مأخر، نمشي مع صاحبي، احنا قاعدين نمشيو والشارع فارغ ونسمعوا في حس وركزه. خزرنا نلقاو زوز من الناس بفسبا طاحوا، عملوا accident، درا كيفاش قاعدين يسوقوا، طاحوا في وسط الكياس وحدهم. تلفتنا باش تشوفوا شنو فما بالضبط. الحاجة اللي ما تفهمهاش كونه في اللحظة اللي طاح فيها السيد، حسب رايكم شنو اول حاجة يعملها؟ قام direct، اول حاجة يعملها بدا يسب في ربي. اي معناتها تصور انت انسان عمل accident، اول حاجة يقوم كيف يعملها؟ يبدا يسب في ربي. يقول صاحبه الفسبة هذه كنا باش نبيعوها ونحرقوا، هاو ما صحتش الحرقة ومانيش باش نبيعوها. ما خممش ينجم يكون ربي منعه من حاجات هو ما يعرفهمش. واول حاجة في الاصل كيف يقوم يقول الحمد لله، مش يبدا يسب في ربي. والظاهرة هذه ولات عند برشا عباد. تلقاه على اقل حاجة يسب في ربي. اللي خلقك، اللي يستر فيك، اللي يرزق فيك، واللي معيشك، واللي يعطي فيك في النفس، واللي يعطي فيك في كل شيء، تجي انت في بلاصة ما تحمده على كل نعمة عطيها لك وانت نساها، تبدا على اقل حاجة تسب في ربي والعياذ بالله.